الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية يوم يكون الناس كالجبال المنشور يوم يكون يوم الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالجبال الفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من
وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار